سلام البنات، سلام الخواتات كاملين، سلام الصحابات كاملين، الامهات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة وانتم كتشاركوا معايا هذا الفيديو. اليوم غادي نوجد معكم les crêpes عامرين بالدجاج وب la sauce béchamel. الحشوه اللي غادي نحتاج في les crêpes، غادي نبغي البصله مقرده تقراد رقيق، الدجاج مقرد حتى هو تقراد رقيق، البزار، الملحة والكوزه والزيت. صافي، هادشي اللي غادي نحتاج في الحشوه. غادي نوريكم الطريقة ديال الحشوه كيفاش طيبوها، والطريقة ديال les crêpes، والطريقة باش تصاوبوا la sauce béchamel. واخا ما غاديش نطول عليكم الفيديو بزاف، غادي نختصر شويه. المهم غادي نخليكم دابا نطيب الحشوه هي الاولى، نطرفها باش ندوز les crêpes وب la sauce béchamel. خليكم معايا، غادي نبدا التحضير ديال الحشوه. غادي ندير البصله ديالي كطيب، ندير ليها شوية الزيت، شوية البزار كيف ما كتشوفوا معايا، شوية الملحة. غادي نبقى نحرك البصله ديالي مزيان. غادي نستمر في التحريك تطيب البصله ديالي. غادي نستمر في التحريك ديالي. حتى هبطات البصله ديالي كيف ما كتشوفوا. غادي نضيف الدجاج وبقى نحرك. غادي نستمر في التحريك. نبقى نحرك مرة مرة ونحرك شوية. نستمر في التحريك ديالي شوية بشوية. نستمر في التحريك ديالي. كيف ما كتشوفوا الدجاج ديالي صافي طاب. غادي نحك فيه شوية ديال الكوزه. كيف ما كتشوفوا معايا فاش حكيت فيه الكوزه صافي طاب الدجاج ديالي. غادي نطفي عليه وغادي ندوز نصاوب معكم les crêpes، عاد نصاوب la sauce béchamel باش ما نطولش عليكم. المقادير ديال les crêpes، غادي نحتاج نص لتر ديال الحليب، جوج بيضات، شوية د البزار، شوية د الملحة، جوج كيسان ديال العنبه ديال ال force، عبرتهم درتهم في الزلافه باش ما نطولش الفيديو، واحد ال vanille. غادي ندير هادشي كامل في الخلاط الكهربائي، نطحنو ونرجع لكم. كيف ما كتشوفوا معايا الخليط ديال les crêpes ديالي هو وجدته. غادي نمشي دابا للطياب، نبدا الطياب ديالي ديال les crêpes. غادي نبدا الطياب ديالي ديال les crêpes من بعد ما سخنات ليا المقله ديالي. بسم الله. كنلوحها واحد شوية ديال الخليط باش ما تجينيش الكريب ديالي غليظه، كنديرها واحد شوية. فاش نشوفها ولات حمراء من الجناب غادي نحاول ما امكن عا بشوية نفكها عا بشوية كيف ما كتشوفوا معايا. ونقلبها عا بشوية. بصراحة كيجيو ساهلين وكيجيو زوينين حتى في المذاق ديالهم كيجيو زوينين. ودابا جاي شهر رمضان، خاص كل ليلة توجدي شي حاجة اللي هي سهلة ما كتشدش الوقت كيف ما كتشوفوا معايا. ها هي طابت. غادي نستمر بنفس الطريقة تنكمل الكريب ديالي كامل. ها هو الكريب ديالي البنات من بعد ما كملت الطياب، هاكي جا خفيف كيف ما كتشوفوا معايا، جا خفيف. غادي نمشي معكم دابا نوريكم la sauce béchamel، sauce béchamel. اسمحوا لي البنات، sauce béchamel. غادي نوريكم الطريقة كيفاش، ونمشيو باش نعمروا الكريب ديالنا وتشوفوا كي غادي يجيو. خليكم معايا نوريكم sauce béchamel. Sauce béchamel كنحتاج 2 معالق ديال ال force، شوية د الزعتر، شوية د البزار، شوية د المليحه، الزبدة، 1 كاس وربع ديال الحليب. غادي نوريكم الطريقة كيفاش تصوبوها. غناخذ معلقه كبيرة زبدة كيف ما كتشوفوا، غناخذ 2 معالق كبار ديال الفرن، شوية د الملحة، شوية د البزار، ونبدا نحرك حتى يطرم ليا الفرص ديالو. ومن بعد غادي ندير كاس ديال الحليب، كاس وربع ديال الحليب كما كتشوفوا، كاس وربع، ونبدا التحريك ديالي. نبقى نحرك شوية بشوية. حتى يتخلط ليا الحليب مع الفورص والزبده والملحه. كنحرك شوية بشوية ونستمر في التحريك ديالي بحال هكا حتى تعقد sauce béchamel. كيف ما كتشوفوا معايا sauce béchamel غادية وكتعقد كيف ما كتشوفوا. غادي نحك فيها شوية الزعتر باش تعطينا داك المذاق ديال الزعتر. ونستمر في التحريك ونطفي عليها. صافي، من بعد ما عقدات غادي نطفي عليها وغادي نضيفها الحشوه ديال الدجاج والبصله. كيف ما كتشوفوا معايا، ها هي الحشوه ديالي، غادي نضيف ليها sauce béchamel ونحرك. ما نكثرهاش عاوتاني بزاف، وشوية ديال الفرماج احمر ونحرك مزيان. كيف ما كتشوفوا معايا، ها هي الحشوه ديالي موجوده، les crêpes ديالي موجودين. دابا غادي نمشيو للطريقة كيفاش نعمروهم ونخشوهم في الفران، ومن بعد غادي نوريكم كي جاو. خليكم نوريكم الطريقة كيفاش تعمروا les crêpes. دابا غادي نعمر les crêpes ديالي، تبعوا معايا. غادي نهز الكريب ديالي كما كتشوفوا، غادي ندير واحد المعلقة عامرة ديال الحشوه ديالي، غادي ندير ليها بحال هكا بحال هكا ونبقى نلوي كيف ما كتشوفوا معايا. نعاود معكم واحدة اخرى. بصراحة كيجيو البنات زوينين وبنانين، جربوهم. كما قلت لكم شهر رمضان جا، ما بقى ليه والو، غادي تبغي كل نهار توجدي شي حاجة. صافي، غادي نستمر بنفس الطريقة حتى نكملهم في التعمار ديالهم. كيف ما كتشوفوا معايا، انا كملتهم في التعمار ديالهم. غادي نزوقهم، ندير لهم شوية ديال الفرماج احمر مخلط مع موتزاريلا من الفوق، وغادي نخشيهم في الفران كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نستمر بحال هكا، غادي نستمر بحال هكا، ندير لهم شوية ديال الفرماج الاحمر من الفوق مخلط مع موتزاريلا، وغادي ندخلهم للفران. وفاش غادي يخرجوا غادي نوريكم كي جاو، وبالصحه والراحة. وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم. وواخا كنحاول ما امكن ما نطولش الفيديو، ولكن الغالب الله خصني ضروري خصني نشرح شوية بشوية. يلا نخليكم تنخرجهم ان شاء الله من الفران ونوريكم كي جاو. ها هما les crêpes ديالي البنات من بعد ما خرجتهم من الفران، ها كي جاو بالصحة والراحة. وكنتمنى تجربوهم حتى نتوما، راهم ساهلين. واللي عجبو الفيديو يبرك على زر الاشتراك ويدير لي واحد j'aime زوينة، وشكرا بزاف.